قال: والقرآن حجة لك أو عليك. القرآن حجة لك أو عليك، إما هذا أو هذا. ولا بد أن يفهم المسلم متى يكون القرآن حجة لي ومتى يكون القرآن حجة علي. لا بد أن يفهم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن والقرآن حجة لك أو عليك. وقال في حديث آخر شبيه بهذا الحديث وهو في صحيح مسلم أيضا، قال: إن الله يرفع بهذا القرآن أقوام ويضع آخرين. قال قتادة رحمه الله: ما جلس أحد لهذا القرآن إلا قام منه إما بزيادة أو نقصان. فالقرآن إما حجة للعبد أو حجة على العبد، أو حجة على العبد. أريد أن أذكر كلاما ربما يكون كبير جدا، لكنه لا بد أن يذكر حتى نوضح. أحيانا يكون شخص حافظ القرآن متقن له، لا يخطئ في حرف حفظا له، وهذا الذي يحفظه كله حجة عليه، كله حجة عليه. وأحيانا آخر ما يحفظ من القرآن إلا قليل لكنه حجة له. والله عز وجل ما أوجب علينا معاشر المسلمين أن نحفظ القرآن كله، كل مسلم يحفظ القرآن، ما أوجب الله علينا ذلك، لكن أوجب علينا أن أكمله، أن نعمل بالقرآن. ولأجل هذا أنزل القرآن، ولأجل هذا أنزل القرآن. فالقرآن حجة للعبد إذا عمل به، وحجة عليه إن لم يعمل، وحجة عليه إن لم يعمل به. ولهذا جاء في الصحيح قال عليه الصلاة والسلام: يؤتى بالقرآن وأهله الذين يعملون به. هؤلاء أهله، قال أهله الذين يعملون به. فالذي يعمل بالقرآن هو من أهل القرآن، والذي لا يعمل بالقرآن